السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجزء المشترك العلمي المسلك الدولي. حصة اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد presque deux choses, bien deux notions اللي هما très important في الفونكسيون نيميريك. bien sûr les généralités. شنو هما هاد الجوج حويجات؟ غادي نشوفوا لا باريتي d'une fonction, d'accord, ou غادي نشوفوا bien sûr la parité نشوفوا حتى les interprétations géométriques, interprétation géométrique, يعني ce qui se passe au niveau de la représentation de la fonction. الحاجه الثانيه اللي غادي نشوفوها من غير الباريتي هي ليغاليتي ديال دو فونكسيون. فوقاش نقدر نقول واحد دو فونكسيون sont égaux. D'accord, l'égalité de deux fonctions. Très bien. Donc, on va dire la parité. La parité, on a deux propriétés à retenir. Faut que je vous dise étudier la parité d'une fonction, ça veut dire f pair ou bien impair. Quand des fonctions qui sont ni pair ni impair. Donc, faut que je vous dise une fonction pair ou bien impair. Nous pair. Quand on dit f est pair, إلا تحققوا ليا الشروط هذا تعني signifie que ولا مجير غادي تشوفوه هذا تعني équivalent. d'accord, f et pair signifie que خاص جوج شروط توفروا ليا. الشرط الاول انه pour tout x appartient au domaine de définition. هذيك pour tout لا مجير غادي تشوفوا هذا الرمز ولا هذا الرمز، هذا الرمز تيتقرا pour tout a مقلوبه pour tout x appartient R, ou bien appartient df, pardon, df, il y a le domaine de définition de f. خاص moins x تكون حتى هي appartient df. طبعا الشرط الأول خاصو يتحقق. شنو تعني هذا؟ أن df خاصو يكون symétrique par rapport 0. d'accord. Deuxième chose هو انه الا حسبنا ليماج ديال موان اكس خصنا نلقاها اف دو اكس. اذا تنقول اف بير الا تحققوا ليا جوج شروط. الشرط الاول انه الا كان اكس ابارتين ديف حتى لوبوزي اللي هو موان اكس خاصو يكون ابارتين ديف. والشرط الثاني الا حسبت ليماج ديال موان اكس خصنا نلقى اف دو اكس. نعطيو اكزومبل او مون تكون تري كلير. نفترضوا مثلا عندي اف دو اكس égale x à la puissance 4 plus 3 sur x au carré. D'accord. Voilà. إلا بدينا من df هنا إلا بغينا نحدو غادي نلقاو هي r étoile. علاش؟ لأنه غادي ندير x au carré différent de 0. Ça veut dire x différent de 0. Et après غادي تكون df غتكون هي r prévu de 0. r prévu de 0 غتكون هي r étoile. حنا ما تيهمناش الديف، هنا اللي تيهمنا هو لي دو كونديسيون كيفاش نتعامل معاها. دونك في الاول فوالا اون دي اف بغيت تكون من جبتي الدي اف من جبتي هاد ار ايتوال راه تمشي تتبين الطريقه وفوالا فان تلقى ار ايتوال. داكوغ، اون دي اف ايكال ار ايتوال اللي هي قلنا ار بريفي دو زيرو، يعني ار كلها باستثناء زيرو ما كاينش فيها. الشرط الاول غادي نبدا بهذا اون. الشرط الاول x appartient de f اللي هي شناهي؟ هي r étoile. اي moins x واش غتكون حتى هي appartient r étoile؟ الا كانت x appartient r étoile راه اوتوماتيكمون حتى moins x هي تكون appartient r étoile. دونك باينه هادي تري كلير. حتى الا كانت x appartient r étoile اما تكون x بوزيتيف ولا x نيجاتيف، يعني اما x كبر من زيرو ولا x كبر. الا كانت x كبر من زيرو سيبوزون اكس كبر موان اكس تكون صغار من زيرو، صافي موان اكس تكون حتى هي ابارتين ار ايتوال، لان ار ايتوال راه فيها نومبر بوزيتيف نومبر نيجاتيف سوف زيرو. دونك بالنسبه لهاد الكونديسيون الاولى ديما تيطلعش فيها مشكل، راه كاين اللي غير تيجي يكتبها تيسينيالي انا وصافي اكس ابارتين دي اف اي موان اكس ابارتين دي اف اللي هي ار ايتوال في هاد ليكزومبل. اذا الشرط الاول يمكن لك غير تكتبو بحال هنايا غير جوستيفي لانه تري كلير، ولكن بارفوا نقدروا نحتاجو نديرو جوستيفيكاسيون.
مي حتى كاع نفترضوا ما عرفتش الجوستيفيكاسيون ديما كتب لي هاد البروميير كونديسيون هذا ديما كتبها. مي لي بلوز امبورطون اللي تيطلع عليه تنقيط شويه كتير هو هاد دوزيام كونديسيون هادي خصني نبينها. كنمشي ندير اف دو موان اكس وكنرجع لا فونكسيون. فين هي لا فونكسيون؟ هي هادي. فين ما نلقى اكس باش غادي نعوضها بموان اكس. دونك غير ملي تنبغي نعوض اكس بموان اكس ضروري لي بارونتيز كوم سا à la puissance 4 plus 3 moins x à la puissance 2. من بعد كنشوف لي زيكسبوزون اللي عندنا هذا بيغ اذا هاد الموا تتحيد غتبقى غير x à la puissance 4 لانه ملي تتكون ليكسبوزون بيغ ديما الا كان شي موان هنا لداخل تنحيدوها بلوس دو ميم فاصون هنا 2 الى بيغ غتبقى غير x au carré 3 sur x au carré. وإلا شفت مزيان هادي اللي هي هاد ليكسبرسيون دونك هادي راه هي f دو x. دونك شنو بينتنا؟ بينتنا f ديال موان x ايكال f دو x. دونك كونديسيون الاولى كونديسيون الثانيه ça signifie donc f est pair. Bon, très clair. اجي دابا ملي تتكون f impair تنقول f هي impair signifie que ou bien équivalent. هاد الرمز يعني signifie que ou bien équivalent. Équivalent à quoi? Je chose. Alors pour tout, pour tout x appartient de f, on a moins x appartient de f. يعني نفس الشرط اللي شفناه في ملي تكون فونكسيون بير كيتعاود هاد الشرط. مي دوزيام كونديسيون هنا حسبنا ليماج ديال موان اكس باش تكون بير خاصها تكون اف دو اكس. بالنسبه الى كانت فونكسيون امبير خاصنا الى حسبنا ليماج ديال موان اكس خاصنا نلقاوها ناقص اف دو اكس. يعني هذيك الموان اللي كان لداخل بحال تخرج على برا. داكوغ نعطي اكزومبل. Voilà f de x égale x à la puissance 3 moins 5x. D'accord? df هنايا très clair elle a r علاش r لأنه هادي c'est une fonction polynomiale. Les fonctions polynomiales domaine de définition ديالهم راه هو r. très bien. كنبدا بالشرط الأول. إذا أول حاجة خصني نبدا نعرف الدومين دو ديفينيسيون. دونك ها هو r. الشرط الأول on a x appartient à r et l'opposé de x واش تا هو appartient à r ولا bien sûr ملي تكون x appartient à r ça veut dire x c'est un nombre réel حتى l'opposé ديالو يكون un nombre réel. دونك الشرط الأول تري كلير غنكتبو. إذا هاد الشرط هذا هاد الشرط الأول هذا x appartient de f et moins x appartient de f غنكتبو ها هو فينا. بقى ليا الشرط الثاني خصني نحسب ليماج ديال موان اكس خصني نلقى ناقص اف دي اكس ايطوال اف دو موان اكس ونمشي لاكس فيما نلقى اكس على فونكسيون فيما نلقى اكس نعوضو موان اكس تولي موان اكس على بويسونس 3 موان 5 في موان اكس. قلنا ديما ندير لي بارونتيز ايكال ملي تيكون ليكسبوزون امبير موان ما تتحيدش نحيد دابا لي بارونتيز موان غادي تبقى موان اكس على بويسونس 3 moins 5 في moins x تولي plus 5x. شنو تيبان لي هنايا؟ انا لا فونكسيون هنايا ماشي هي f دو x دونك غالبا تكون ناقص f دو x. شوف f دو x هي x على بويسون 3 moins 5x هادي ماشي f دو x. اذا ملي ما تبان لي هادي ماشي f دو x دونك في الغالب تكون moins f دو x. باش نبين ان هاد f ديال هادي هي moins f دو x كنفاكتوريزي بواحد الموان. هاد الموان نخليها. الا جيت ندير واحد القوس هنا ديما الا كنت دير واحد القوس قدام ناقص كتشونجي كاع لي سي اللي كاين هنا لداخل. شنو ندير x على بويسونس 3 موان 5x. راه الا حيدنا الاقواس وبدلنا الاشاره تنرجعو فين كنا هنايا تولي موان x على بويسونس 3 وهاد بلوس هاد موان ترجع بلوس ونرجع فين كنت. دابا شو ولا تيبان لي هنايا هادي راه هي f دو x ها هي فين هنايا. اذا نجي نكتب هنا ناقص f de x وشنو نجي نكتب هنا دونك f est impair لأنه لي دو كونديسيون تحققوا. f est impair et c'est fini. هادشي بالنسبة لا باريتي. دونك ملي تيعطيني السؤال étudier
لا باريتي دون فونكسيون الكونديسيون الاولى هذه فيهم بجوج تنكتبها تحقق منها نكتبها ومن بعد تنحسب اف ديال موا اكس. الا خرجت ليا اف دو اكس راهي بير تنقول اف بير، خرجت ليا موا اف دو اكس تنقول اف هي بير. وغادي نشوفو في دوطخ فيديو دي زيكزارسيس على هادشي. داكوغ دابا غادي نمشيو لانتربريتاسيون جيوميتريك. فوالا دونك ملي تنقول واحد الفونكسيون بير، شوف معايا الله يرضي عليكم، ملي تنقول فونكسيون بير باش كينفعنا هذا جيوميتريكمون. نفترضوا مثلا على لا فونكسيون عندنا هي هادي، ونفترضوا ان مثلا هاد الفونكسيون ديفيني الدومين دو ديفينيسيون ديالها نفترضوه هو ار. داكوغ الا كانت اف هو ار وديجا عطوني الرسم، عطوني واحد لاكورب ديال لا فونكسيون اللي ترمزوا ليه بالسي اف، عطاو ليا مرسوم غير في 0 بلس انفيني. تنقول 0 بلس انفيني يعني هاد البلاصه هادي من 0 حتى بلس انفيني، هاد الانترفال هذا وهاد ليسباس هذا راه خدامنا في الانترفال 0 بلس انفيني. عطاونا الكونستركسيون هنا في هاد الانترفال، ولكن مازال ما كملناش الكونستركسيون هنا في هاد الجهه هادي، لان الدومين دو ديفينيسيون هو ار. خاص لاكورب يكون مرسوم في ار كلها. الا افترضنا انه هنا قالوا لي اف اي بير، الا قال لي اف اي بير l'interprétation géométrique ou bien ce qu'on appelle en arabe التأويل الهندسي او التفسير الهندسي. ça veut dire ce qui se passe dans la représentation. الا كنتي عارف ان اف بير وديجا عطاك واحد الكونستركسيون في واحد الانترفال وتيقول لك لقى ليا في الانترفال اللي هو بحال تقول لوبوزي ديال هذاك الانترفال، خاصك تعرف انه الا كانت اف بير ديما سي اف اللي هو لاكور تيكون سيميتريك بارابور لاكس ديزوردوني. يعني الا بغيت نكمل الكونستركسيون في هاد الجهه ناخذ دي بوين هنايا وننشا ليهم السيميتريك ديالهم بارابور لهاد لاكس هذا. باغ اكزومبل ناخذ هاد البوين هادي، لو سيميتريك ديالها الا استغلينا التربيعات يكون هو هاد البوين هادي. ما بغيتش دير التربيعات راه بيركار بحال تنشا لو سيميتريك ديال هاد البوين بارابور هاد لاكس. يعني عندنا سيميتري اكسيال هنايا، دونك غتكون هاد البوين هادي. كتاخذ بوين واحد اخرى عاوتاني هنايا، باغ اكزومبل هادي 3 كارو، دونك فوالا تكون تقرا لو سيميتريك ديال هاد البوين هو هاد البوين. نزيد عاوتاني شي بوين واحد اخرى، باغ اكزومبل هادي 4 كارو، دونك تقريبا هنايا فوالا. اذا انا في هاد الحاله دابا راني ساليت، بغيتي تزيد دوطخ بوين ما كاينش مشكل، مي دابا شنو غدير؟ الا بغيت تكمل الكونستركسيون في الجهه الاخرى كنمشي بهذا الشكل هذا. شوف نقادو مزيان هادشي. دونك شنو تيبان لينا دابا؟ تيبان لينا ان هاد لاكورب الي سيميتريك بارابور لاكس ديزوردوني. دونك نعقل على هادي مزيان، ملي تكون فونكسيون بير لاكورب تيكون سيميتريك مع لاكس ديزوردوني. الا عرفت مثلا الكونستركسيون هنا يمكن ليا نستنتج باغ سيميتري الكونستركسيون في الجهه الاخرى. داكوغ دابا نشوفو ملي تتكون لا فونكسيون امبير اف امبير شنو تيبقى الا كانت امبير. هنا الا كانت لا فونكسيون امبير الحاجه اللي خاصكم تعرفوا الله يرضي عليكم 3 4 5 6 7 8 9 اكسيتيرا. فوالا هنا لا كورب ديال لا فونكسيون ما تيكونش سيميتريك بارابور لاكس ديزوردوني. لو في هاد الحالات خاص تكون لا فونكسيون بير. الا كانت لا فونكسيون امبير تيكون لا كورب سيميتريك بارابور لوريجين بارابور هاد البوين. دونك شنو تيعني هنا عندنا سيميتري اكسيال بارابور لاكس ديزوردوني، هنا عندنا سيميتري سونترال بارابور واحد البوين. اذا هنا الا بغيت نرسم ليا السيميتريك في هاد الجهه هادي ديال هاد لاكورب شنو تندير؟ كنختار لي بوين اللي هما تيكونوا واضحين. هنا باغ اكزومبل ناخذ هاد البوين هادي السيميتريك ديال هاد البوين بارابور او فين غادي تكون؟ غتكون هي هاد البوين هاي، لان عندنا سيميتريك بارابور
الاو السيميتريك ديال هاد البوان بارابور او غتكون هي هاد البوان، لان او خاصها تكون الميليو ديال هاد السيغمون هادي. عاوتاني ناخدو هاد البوان غنقلب ليها على السيميتريك ديالها بارابور او. تقدر تاخد بركاج ومسطره تعبر هنا، تقيس هادي تقيس هادي. هنا الا استغلينا التربيعات غادي تكون في هاد البلاصه هادي. داكوغ، هنا 2 3. وممكن تعقلوا على هذا الله يرضي عليكم، عقلوا عليها مزيان. ملي تكون عندنا واحد لا فونكسيون امبير، الا كانت واحد البوان لي كوردوني ديالها 2 3، السيميتري ديال هاد البوان بارابور او كتكون لي كوردوني ديال ديك البوان هما لوبوزي ديال هاد جوج. شنو لوبوزي ديال 2 هو موان 2، لوبوزي ديال 3 موان 3. دونك انا الا عارف هاد البوان لي كوردوني ديالها 2 3 وانا كنقلب على السيميتري ديالها بارابور او، غتكون هي موان 2 موان 3. كنشد غير لوبوزي ديال هاد لابسيس والاردوني. فين هي موان 2 موان 2 موان 3 تكون هاد البوان. دونك هاد البوان هي السيميتري ديال هادي. الا جينا نشوفو مزيان واش سيميتريك ولا لا، فعلا تاخد بركان غتلقى فريمون راه هاد البوان هادي. عاوتاني هاد البوان هادي شحال لي كوردوني ديالها 3 5. دونك السيميتريك ديال هاد البوان بارابور او تكون هي موان 3 موان 5. ها موان 3 ها موان 5 تكون هي هادي. عاوتاني هاد البوان باغ اكزومبل حنا من لي كوردوني ديالها 4 8 غتكون هنا موان 4 موان 8. ها موان 4 ها موان 8. داكوغ، هنا خدمت غير بلي كوردوني، ما بغيتش تخدم بلي كوردوني راه تدير هاك فوالا كوم سا وتاخد البركات عبار قد هنا قد هنا تجي اكزاكتومون تجيك في هاد البلايص هادي. داكوغ، دونك شوف معايا دابا نرسم لو سيميتريك ديال هاد لاكور. غادي يكون داير هاك بارابور او، يعني كنربط بين هاد لي بوان. اذا دابا شنو درت؟ نشات لو سيميتريك ديال هذا بارابور او راه هو هذا. دونك بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي ها هو الرسم ديالها هو هذا. داكوغ، دونك اغوتونيغ الله يرضي عليكم، الا كانت فونكسيون بير ديما السي اف ديالها تيكون سيميتريك بارابور لاكس دي زوردوني. كانت لا فونكسيون امبير ديما تيكون السي اف سيميتريك بارابور لوريجين اللي هي البوان او. داكوغ، تري بيان. ماتنون غادي ندوزو لحاجه اخرى، غنهضر على ليغاليتي ديال دو فونكسيون. فوقاش تنقول واحد دو فونكسيون مثلا اف و جي سون ايغال، تنقول على ان اف ايغال جي سينيفي كو خاصو يتوفرو عندي جوج شروط. الشرط الاول انه الدومين دو ديفينيسيون ديالو خاصو يكون متساوي، والشرط الثاني هو ان اف دو اكس ليماج ديال اكس باغ لا فونكسيون خاصها تساوي ليماج ديال جي باغ لا فونكسيون ليماج ديال اكس باغ لا فونكسيون جي. يعني خاصو يكون عندنا ميم دومين دو ديفينيسيون وتكون اف دو اكس تساوي جي اكس. نعطيك انا اكزومبل هنا. سيبوزون اف دو اكس باغ اكزومبل ايكال x au carré moins x sur x. Il y en a 4x par exemple. On a la fonction g de x égale x moins 4. On se dit que les deux fonctions sont égales. هنا ملي تنجي نشوف الدومين دو ديفينيسيون ديال اف غادي يكون هو ايراتوار. تري كلير، ها هي فين دير x ديفيرون 0 ابخي دي اف راه تكون هي ايراتوار. والدومين دو ديفينيسيون ديال جي شنو هو؟ هادي فونكسيون بولينوميال دونك ار. اذا هنايا دي اف راه ديفيرون دي جي. اذا بلا ما نشوف هاد الشرط الثاني بويسكو ما عندناش ميم دومين دو ديفينيسيون الوغ اف راه ديفيرون جي ما تساويش جي. اذا ديما الا قال لي واحد دو فونكسيون واش ايغو ولا لا، اول حاجه نتاكد منها بعدا هو الدومين دو ديفينيسيون. الا ما كانش متساوي دونك لي دو فونكسيون راه متساوي بلا ما نشوف هاد دوزيام كونديسيون. اما الا كان متساوي خصني نمشي نشوف الدوزيام كونديسيون. هنا واحد الغومارك الله يرضي عليكم بالنسبه للدوزيام كونديسيون. الا شدينا اف دو اكس شنو غادي تلقى هاد اف دو اكس؟ راه هي اكس او كاري موان 4 اكس سور اكس. وإلا فاكتوريزينا الفوق بي اكس شنو غادي يبقى؟ اكس فاكتور اكس موان 4 سور اكس. داكوغ،
وإلا اختزلنا ب إكس تولي عندنا إكس موان 4 و إكس موان 4 هي جي دو إكس. دونك هذه ملاحظة شرت ليها، هنا اف دو إكس راه كتساوي جي دو إكس، ولكن ما عنديش الحق نقول اف كتساوي جي. علاش؟ لأنه ديجا لقيت دي اف راه ديفيرون دو دي جي. كاين بعض التلامذ كينساو الدومين دو ديفينيسيون، كيشوف اف دو إكس تيدير هاد الشيء هذا تيلقاها كتساوي جي إكس يقولك اف إيكال جي. دونك ديما اف إيكال جي راه ما تتعنيش انه اف دو إكس كتساوي جي دو إكس بوحدها، خاصو يكون كونديسيون أخرى، هو أنه خاص تكون دي اف كتساوي دي جي. داكوغ فوالا هذا. دونك نعقل على هادي مزيان، تنقول اف كتساوي جي في دو كا، إلا كانت دي اف كتساوي دي جي يعني عندي ميم دومين دو ديفينيسيون، ثم خاص تكون عندي اف دو إكس إيكال جي دو إكس. فوالا تري بيان. فوالا كنظن انه نعطي واحد ليكزارسيس، واحد الكيسيون على لا باريتي. étudier la parité ديال هاد لا فونكسيون هادي. étudier la parité de f. نفترض ان f de x égale x sinus x. داكوغ. هنايا غادي نشوف اولا دي اف بعدا شنو هي ار، لان السينوس راه ديفينيسيون ار و اكس بحال شي فونكسيون بولينوميال. دونك بحال عندنا برودوي ديال دو فونكسيون، هادي فونكسيون بولينوميال وهادي كنسموها فونكسيون تريغونوميتريك. سينوس و كوس و طونجونس كيتسموا دي فونكسيون تريغونوميتريك. هادي الدومين دو ديفينيسيون ديالها ار، هادي الدومين دو ديفينيسيون ديالها. دونك برودوي ديال الجوج عطينا الدومين دو ديفينيسيون راه هو ار، دونك ما عندناش مشكل هنا. دونك الشرط الاول x appartient de f اللي هو r، دونك حتى موان x هي راه appartient ل r. اذا الشرط الاول راه فيريفي مفيش مشكل. الشرط الثاني f ديال موان x، الا حسبنا ليماج ديال موان x غنشوفو واش غتخرج ليا f د x ولا موان f د x. لأنه تيقول لي étudier la parité ça veut dire واش f pair ولا امبير. غنحسب f دو موان x، نمشي نعوض هنا x بموان x، وهنا لداخل عاوتاني سينوس موان x. هاد موان اكس غادي تبقى داكوغ، و السينوس ديال موان اكس الا حسبناها راه هي ناقص سينوس اكس، لأنه هادي قاعدة شفناها في التريغونوميتري، الموان ملي تكون داخل السينوس كتخرج على برا. دونك غتولي موان اكس و موان سينوس اكس، الموان في الموان بليس غتولي اكس سينوس اكس، و هادي راه سي اف دو اكس. اذا هنا شنو كنستنتجو هنايا؟ جو ريبيت، هنا هاد الموان قلنا تتخرج على برا لأنه هادي قاعدة عندنا. داكوغ مزيان. ومن بعد إلا ضربنا هادي في هادي، الموان في الموان بليس و إكس في سينوس إكس راه هي إكس سينوس إكس، و إكس سينوس إكس راه هي لا فونكسيون إف دو إكس. ألوغ إف دو موان إكس لقينا كتساوي، دونك شنو نستنتج هنايا؟ دونك إف إي بير إي سي تيرميني. داكوغ. دونك هادشي لي عندنا بور لانستون. غادي نشوفكم إن شاء الله في دوطخ فيديو في هاد الدرس هذا إن شاء الله، وفي دروس أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.